وهلأ بنقدر نطفيه بزقفة أو فقشة أصابع بدون ما تتحركي. فيني جرب؟ إيه؟ شو رأيك؟ كتير حلو. هلأ رح أفقش بإصبعي. إيه؟ ممتاز أجاي. مرة تانية. هالشي عن جد كتير حلو أجاي. حساس للصوت. إيه بس هي تقنية سيئة، رح ينتزع بسرعة. لا صهري، أجاي عمله بطريقة كتير منيحة، صدقني ما رح ينتزع بسرعة. مرت عمي، انت شو رأيك فيه؟ شو رأيك يا راني؟ هذا الشيء كتير عادي. خليه بالغرفة. لحظة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.